بمتحبار حجر السبك الزوام قلن استفلالي عم قبار السنة وش تعدن أبو قدام مريم بزوهان بيت دناقل علالع وفر تخلافل سي تساليتو حملة واي كباب مفتار تمثاليت جنتي زبالو سبكا قوائي زوام قلن ملعك سلطانات قبر سلاسة حشا سب خدان كم زمعرق خلو كبابينا بتخلكنا معرقو يقبايلو تخلي جنتي إيتينك جنت تبهال إصوات زل تفلالي إصوات زلوا لنروم تشوتي زخنت تهيل أعزم السنزي أون إجزاغير أملاك فطيرو لأدامي هواني هوهم كحلوا كنكواخوا تأزاز هو أيو إصوات هيوتنا أيو قرمانا أيو ما أرجل سب بخدان خمز معرق كل سب مريتون بأبا بلملم بهمل مال إيات معرق مو كل بيتم عالم زلنا خنتكل كننكواخو يزقبا أبك أسر قدام مريم بزوهان بيت دناقل علالا وفري تخلاف فلسي كاب زكايدو تكالات مقبار سناي آي تعاش النفاس ملاشن ويزرو فروين حيل مريمن كبابينا بتخلطات بمشفان حملواي كبابي أم مفتار إجامنا كنفلسم يقبايلو زو حاجة بيت كريستيان كبابي تخليه الليو سو حدنا وعلى خونه ملكتي من الوقت أو قعزو تخدت اللخف ترارا بقله تعم دور لخونه نجار تاريخ فورشور بيت كريستيان ويقلايو حدث كتتل فترة نجاري نأمانة الجور لو كتتلي تخلقين wherever you كل لو not only بيت كريستيان أو كل بوتا كلني وهي وتوصل للخوان كبابينا جدا منفس أو بوتا بيت كريستيان زي كونس أو كلاتنا جزاوتنا كم زي تخلق نتكل نا أقربات خلنا قصلي لأي زحسب كل سب كساتف اللو متحابة بريت علالا بيت دناقل مكانة بهتانات قدام مريم بزوهان اما هو ولدت كيدان مسرات جبريل عبهنت أزركا بقت قدام مأمن عند تصليلون زعرفلون متو قدام نكخون وقلنا قوني تنسات وفري تخلافل سمكياد قدن يلن أتكلت مالتنا قنات مسالي سلالهانا قدن مستابي تكرسيان عندنا أتكلت كل تدخل عندنا أولي تولي عندنا أنا كرسان ملكتي سبب صارت لجورة لو كرسان صارت لجورة سلالهانو مستوي تكرسان مستحدش تكرسان لله حاويرو بحدا خوينو لفت فتصامي السوم كعبيت ويتكرسان مقدا في تكرسان لجرما مكوسيلو أنا كرسان متأكد سلالهانو كبيرو حرشان حفت فترون تقراي استرخبو بعل مويا دن لمعات اي تتسقاي تخلاي حبرت سب قدم اندهرن تخلا زلو ممرحتات بمتكبار زي تخلون فلساتنا بربحك علوم يقبايلو تا تصلحت ويك علامه قديدنا تا تخلي مسدلنا يا تا لعلوي تحمدنا مجمران اتي كاب دحريناتي ناي تحتوي حمدون نؤتو زلنا مالتيو سلازي اسو تخيلنا مسودانا ياو دغعون نقبر اللي يزقبنا تقول قوات العقاو نقبر اللي يزقبا كاو مستتخلاون دحر تخلا تخلينا طرح كنا نسئلنا كنكيد يزقبنا دحر تخلاون مصينا كنكن نقبر اللي يزقبنا